من زمن ما هو بعيد كنا قبايل متباعدة، لين جان التوحيد على يد عبد العزيز وحدنا بقوة رجال وعزيمة. عشنا بعدها برخاء وأمن وأمان، وصارت بلادي قطعة من قلوب أجدادي، وقلبي أنا وقلوب أحفادي. لا تعبنا الدوا في هواها، وبرواحنا من الغلا نفداها. ومكة وطيبة تشهد أن أغلى ثرى ثراها، 87 عام عز وفخر، يا الله أنك تحرسها بعينك اللي ما تنام.